في قوله سبحانه وتعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. لماذا ربنا تبارك وتعالى ابتدأ الآية بالنهي عن عبادة غيره؟ لأن ذلك هو أصل الإصلاح، فإذا تحقق التوحيد تحقق معه الإحسان، فإصلاح الفكر مقدم على إصلاح العمل. وفي الحديث قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله.